الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب سبحان الله. كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان سبحان الله. من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي
وكذلك نجزي المحسنين وكذلك نجزي المحسنين كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين كل من الصالحين كل من الصالحين وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين
وهديناهم إلى صراط مستقيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين.